السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سيادنا عزيز، ديما الجديد، ديما الهوتة. انتم سيادنا جبنا لكم واحد المكازا اللي ما شاء الله اللهم بارك كبيرة بزاف، اللي تبارك الله تتواجد في واحد الحي اللي راقي. واحد المكازا اللي المساحة ديالها كبيرة بزاف واللي الثمن ديالها غير هوتة، اللي عندها ما شاء الله واحد la terrasse اللي هو هذا تبارك الله اللي كبيرة بزاف اللهم بارك. كانوا عندنا جوج مكازات اللي من لهيه الله يسخر لمواليها، بقى عندنا هاد المكازا هادي اللي من هنا. انتم سيادنا غنمشيو نشوفوها من الداخل ونعاودو نخرجو نشوفو لكم البلاصة اللي تتواجد فيها، اللي حداها المرافق كاملين، حداها pâtisserie، حداها قهاوي، حداها خضار، كلشي كاين، المرافق كاملين كاينين. هذه هي المكازا سيادنا، اللهم بارك وزيد في ذلك. اللي عندها العلو ديالها فيه 5 متر ونص، اللي بغى يدير السده ما شاء الله يجيبها من لهيه حتى لهنا حتى للراس ديال ال rideau. هاد المكازا هادي كبيرة ما شاء الله، الثمن ديالها راه هوتا سيادنا، الثمن ديالها هو 44 مليون. اللي بغى يتواصل مع عزيزي immobilier رياض الساحل السوالم. حنا غندخلوا لها لداخل سيادنا، تبارك الله ما خصها والو، خصها غير الجليج. عندنا الطواليت اللي هي هادي، انتم سيادنا اللي بغى يدير فيها قهوة ولا اللي بغى يدير فيها شي حاجة اللي ديال التجارة اللي خدامه مزيان اللهم بارك. انتم سيادنا شوفوا المكازا قداش اللهم بارك، راه مقابله معنا واحد الجرده ومقابله معنا واحد القهوة، راه هي في الراس ليه. اللي بغى يدير قهوة راه 44 مليون تبارك الله ما شاء الله، ويعمل قهوة مخيرة، ولا يدير شي supermarché، ولا يدير شي هري، ولا عطا الله ما يدار، ولا يكريها، اللي الثمن ديالها جد مناسب هو 44 مليون. اللي الكرا ديال هاد المكازا هادي ما شاء الله مطلوب قليله، واحد 6000 درهم ولا 5000 درهم هي القليلة، ولا 7000 درهم. اللي بغى هاد المكازا سيادنا يتواصل مع عزيزي immobilier رياض الساحل السوالم. انتم سيادنا عندها واحد la terrasse اللي كبير اللي يقدر يجي فيها حتى lavage، غسيل السيارات. انتم سيادنا شو تبارك الله واحد la terrasse عندك قداش يهبل اللي هو هذا. المرافق ديالنا هي هادي، عندنا واحد القهوة في الشوكة، عندنا مول الالومنيوم، عندنا الخضار، عندنا الهري، كاينه حدانا القصاريه. اللي بغى هاد المكازا يتواصل مع عزيزي immobilier رياض الساحل السوالم. هذا هو الشارع سيادنا اللي كاين هنا، اللي كاينين باتيسريات، كاين الهري، كلشي كاين. 06 08 46 77 88، 06 08 46 77 88. عزيزي immobilier رياض الساحل تيجيب لكم ديما الجديد. وسيادنا ما بقى لي نقول لكم غير السلام عليكم.